بهيدا الفيديو انا رح خبركن اشياء كتير حلوة واشياء كتير مهضومة وحتى اشياء كتير بتضحك عن اللبنانية وعن عادات اللبنانية. يمكن انتو كنتوا تعرفوها من قبل ويمكن لا، بس انا اكيد انه في اشياء رح تحسوها كتير غريبة ويمكن تتفاجئوا. اوكي، انا مها وهيدا الشانل لكل الاشخاص يلي عم يتعلموا عربي بحبوا يسمعوا شي بالعربي بس باللهجة اللبنانية. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شغلة رح نحكي عنها وهي كتير بتضحك هي المواعيد. المواعيد يعني المواعيد عند اللبنانية عن جد مشكلة. شو يعني المواعيد؟ يعني إذا أنا عندي شي بدي روح على مطعم، بدي التقي بحدا من أصحابي، إذا نحن اتفقنا نلتقي مثلا الساعة 4، بعرف إنه مستحيل حدا مننا يوصل الساعة 4 على المطعم. دايما نحن بنتأخر. هيدا الشي عادي وهذا الشي مش غريب، وبالعكس الشي الغريب بالموضوع إنه إذا واحد مننا بيوصل على الوقت يعني عن جد بيكون بيكون في شي غلط. يعني إذا حدا بيوصل على 4 يعني ما بعرف، عن جد غريبة شوي. ومش بس هيك، يعني مثلا لنفترض انه بدي اشوف رفيقتي بالمطعم ورفيقتي وصلت قبلي، اوكي، اكيد عادة نحن الشخص يلي بيوصل قبل التاني بيتصل، بتلفن، بيسأل وين صرتي، وين صرت. ودايما الشخص يلي هو مأخر والشخص يلي هو بعد ما وصل على المطعم شو بيقول؟ يلا انا جاية على الطريق. اوكي، بنقول على الطريق بس نحنا في احتمال كبير انه نحنا نكون حتى بعدنا بالبيت وبعدنا ما ظهرنا من البيت، بس نحنا ما بنقول انه انا بعدني بالبيت، نحنا بنقول يلا على الطريق. على الطريق بنكذب، يعني هذا الشي عادي عن جد. ومش بس هيك، كمان كتير اوقات بنقول انه يلا 5 دقايق، وبس هيدا ال5 دقايق يعني معروفة انه 5 دقايق على اللبناني يعني مينيموم 10 دقايق او حتى ربع ساعة. اوكي، فنحنا دايما نسأل بعد لما شخص يقول للتاني 5 دقايق شو بنسأله 5 دقايق ولا 5 دقايق على اللبناني؟ لأنه عن جد معروفة كل شي عن اللبناني المواعيد ابدا ما بتكون مزبوطة. اوكي، تاني شي رح خبركن عنه هو كتير حلو عن جد، هو الضيافة. شو يعني الضيافة بلبنان؟ ضيافة انه نحنا كتير بلبنان بنهتم بضيوفنا. اوكي، بنهتم بالضيف. اذا انا كنت بالبيت واجا لعندي شخص انا كتير بهتم فيه، وانا مستحيل اقبل انه هيدا الشخص يجي لعندي وما ياكل شي او ما يشرب شي. يعني هيدا غريبة اذا بيجي لعندي شخص انا حتى لو هيدا الشخص انا ما بعرفه منيح، حتى اذا شخص بده يجي لعندي على البيت بده يشتغل عندي بالبيت، مثلا اذا عندي مشكلة بالانترنت وبده يجي يشتغل، يعني منه صديقي ولا جاري ولا حدا من عيلتي حتى، عادة نحن ما بنقبل انه هيدا الشخص يجي على البيت، يفوت على البيت وما ياكل شي او ما يشرب شي. هلا مزبوط انه هيدي الشغلة حلوة، بس عن جد اوقات ممكن تكون مزعجة شوي. ليه مزعجة؟ لانه يعني في ناس ما بتقبل اذا انا رحت زيارة لعند شخص وما بدي اكل، انا شبعانة، اكلت بالبيت ودهرت، ما بدي اكل وما بدي اشرب شي كمان. اوكي، الشخص التاني يعني صاحب البيت ما بيقبل، او عادة المرة يعني لا لازم تاكلي، لا كيف هيك؟ يعني بدهم يضيفوني شي حتى لو انا ما بدي. فهن لما انا اقول لا ما بنقبل، كيف؟ مستحيل، لازم تاكلي. فهن يمكن بيفكروا انه انا مثلا مستحية، يعني مستحية او خجلانة، مثلا انا بدي اشرب قهوة بس ما بدي اقول انه بدي قهوة، او انا جوعانة بس ما بدي اقول انه انا بدي اكل. بس مش ضروري هيك، يعني يمكن انا عن جد ما بدي اكل.
فهن دغري بيفترضوا انه انا مستحية، وقولوا لا لا بدك تاكلي بلا وخلص ولازم. فايه يعني نحن اوقات بنضطر ناكل او نشرب مثلا شي ما بدنا نشربه، بس لانه الشخص التاني يمكن ينزعج او يمكن ما يقبل او يمكن حتى يزعل. يعني اذا انا ما اكلت شي وما قبلت اشرب شي، في احتمال كبير انه الشخص التاني عن جد يزعل ويعتبر انه انا عملت شي مش منيح معه. اوكي، كأنه انا هنته، يعني كأنه هيدي إهانة لإله. ما بعرف يعني إنه ليش ما بدي آكل شي من عنده أو ليش ما بدي أشرب شي من عنده. وراح خبركن قصة بتضحك كتير عن جد. في مرة رحت زيارة أنا وخيي لعند ابن عمتي، أوكي، وبهيدا النهار ابن عمتي أو مش ابن عمتي، مرته عملت كنافة. هلا نحنا مش دايما بنعمل كنافة للضيوف، لأنه الكنافة صراحة شي مميز وشي كتير طيب وشي حلو، بس لأنه خيي مش عايش هون وهيدي كانت أول زيارة من زمان لعندن، أوكي. فخيي هو والأكل يعني قصة كتير طويلة، وهو ما بياكل شي بالليل، يعني عنده روتين كتير معقد بالأكل، وياكل اشياء معينة بوقت معين، يعني مش مثلنا نحن الناس الطبيعية. المهم، فكان بالليل، نحن رحنا بالليل وهن عملوا كنافة وكلنا أكلنا كنافة ما عدا خيي، مع انه هي كانت الكنافة كلها كرماله هو. اوكي، نحن بنقول يعني على شرفه لانه هو جاي، هن عملوا كنافة. فهن زعلوا وقتها انه كيف كذا معقول. هو قال انا ما باكل بالليل، انا صار لي 10 سنين ما باكل بعد الساعة 6 تقريبا، او قبل حتى بعد الساعة 4. فهن كتير استغربوا انه كيف هيك معقول. فهو قال لهم انه خلوا لي الكنافة على جنب وباكلها بكرة الصبح. اكيد يعني هن عملوا هيك، بس انه اول شي كتير استغربوا وكتير تفاجئوا، وحتى يمكن زعلوا شوي انه نحنا كلنا لازم ناكل كنافة مع بعض بنفس الوقت. تالت شي رح خبركن عنه انه طريقة التواصل اللي عنا نحن اللبنانية كمان كتير بتختلف عن الناس اللي عايشين برا ببلاد تانية. اوكي، اول شي نحن اوقات كتير بنحكي على صوت عالي، اوكي، وهذا شي منه غريب، ومش ضروري اذا انا عم بحكي على صوت عالي مش ضروري يعني انه في مشكل او انا عم صرخ، لا. اذا انا عم بحكي عن موضوع بحبه او عن شي حلو بلا ما احس، بدون ما احس بعلي صوتي وبحكي، ببلش احكي بصوت عالي، لانه انا بكون محمسة ومبسوطة، عم بحكي عن شي انا بحبه، عم بحكي عن شي عن شغف او اي شي معين انا بحبه كتير. اوكي، فنحكي على صوت عالي. مش بس هيك، نحكي بسرعة، نحكي كتير بسرعة. ومش بس هيك، كتير منحب نحكي وابدا ما منحب نسمع. يعني عن جد دايما لما نحنا نظهر مع بعض، مثلا انا ورفقاتي، مثلا في 4 أشخاص، أوقات كتير ال4 أشخاص بيكونوا عم يحكوا بنفس الوقت. وما حدا عم يسمع التاني، يعني نحنا كلنا بدنا نحكي ونخبر اشياء وما حدا بده يسمع، وعادي مش مهم، يعني كأنه نحنا عم نحكي مش للشخص التاني يسمعنا، نحنا هيك عم نحكي لأنه جاي عبالنا نحكي، أو نحنا لما نحكي نرتاح. فعن جد وما بنسمع كتير، عن جد ما بنركز، اوقات ما بنركز كتير مع الشخص التاني شو عم يحكي، او انه يمكن نحنا بس عم نسمع كرمال نعرف شو بدنا نرد عليه، بس نحنا ما عم نسمع، يعني ما عم نصغي مزبوط. اوكي، وعن جد انا هيدي الشغلة بعترف انه كانت موجودة عندي كتير. كنت حب احكي اكتر بكتير من ما اسمع، وما كنت كتير اسمع وما اهتم بالشخص التاني شو عم يحكي. وفي كتير ناس هيك هون عن جد، يعني انا اكتر من نص اصحابي هيك ما بيسمعوا، يعني بيسمعوا ايه بس ما بيركزوا مزبوط مثلا بالشي اللي انا عم قوله، بيفكروا اكتر بالاشياء يلي هن بدهم يقولوها اكتر من الاشياء يلي عم يسمعوها. اوكي، وانا تعلمت هيدا الشي من تلاميذي. عن جد لاحظت انه في كتير فرق يعني بالثقافة بيننا نحن اللبنانية وبين ناس من غير بلاد، يعني من بلاد برا. لاحظت بالدروس يعني انه هن كتير بيسمعوا بطريقة بيركزوا، اذا انا مثلا خبرتهم شي ما بينسوه، بيتذكروه بعدين بيسألوني عنه. فنحنا
بعترف انه نحن مش يعني قليل ما نشوف حدا هيك، نحن مش هيك عادة. ما بعرف اذا انا عم بحكي غلط او انه يمكن انا هيك او غيري مش هيك، بس انا عم خبركن عني انا وعن الاشخاص يلي حوالي واصحابي انه الاكترية هيك. اكيد في ناس مش هيك، ومش بس هيك، كمان كتير بنستعمل كلمات بتعبر عن الحب. يعني كتير بنقول حياة، حبيب، قلب، عين، عين روحي، حتى لأشخاص مش كتير بنعرفهم، يا خي، يا أخت، ناس ما بنعرفهم بالمحلات على الشارع، فينا نقول يا قلبي، يا حياتي، عادي، منه شي أبدا غريب. هلا رح خبركن عن شغلة جديدة كمان كتير حلوة صراحة. اللبنانية كتير بحبوا يساعدوا بعضهم، وكتير بحبوا يساعدوا الأشخاص يلي ما بيعرفوهم. أوكي، يعني إذا أنا كنت بدي روح على شي محل وكنت ضايعة، يعني ماني عارفة الطريق، وبدي أسأل مثلا، بدي أسأل حيلا حدا من وين بدي روح، كيف الطريق، أوكي. بس الناس لما تشوفني انه انا بحاجة لمساعدة او انه عندي سؤال، عن جد بتركض لتساعدني، يعني بتجي بتساعدني. حتى يمكن اذا انا بدي اروح على شي محل، مش غريبة انه هيدا الشخص يروح معي يعني بعد شوي، او انه يطلع بسيارته ويمشي قدامي لا يدلني على الطريق، يعني لا يوصلني محل ما انا بدي اروح. عن جد مش غريبة، وكتير بتصير، يعني اكيد مش دايما بس بتصير. فنحن كتير بنحب نساعد الغريب. ايه نحن هيك يعني، حتى لو نحن ما بنعرف الشخص التاني بنحكي معه، بنساعده. هيدا الشي كمان كتير حلو، كتير موجود. هلا رح خبركن شغلة عن جد كتير بالنسبة لإلي كتير بتضحك. عن جد نحن لأنه نحن كرما، نحن كتير أوقات بنتخانق على الفاتورة، نتخانق مع بعض مين بده يدفع الفاتورة. عن جد دايما، يعني أنا إذا أنا كنت ظاهرة مع حدا من أصحابي و... وآخر الوقت بدنا نفل، يعني أكيد بنطلب الفاتورة، بنطلب الحساب، وبس تجي الفاتورة ببلش المشكل. لا، أنا اليوم بدي أعزمك، اليوم الفاتورة علي، على حسابي. ف نحنا كتير بنحب نعمل هيك. و فايه يعني اذا انا بعرض على الشخص التاني وبقول انه بليز الفاتورة علي اليوم، على حسابي، انا بدي اعزمك اليوم، الشخص التاني ما بيقول انه اوكي ميرسي، مستحيل. يعني مستحيل يقول شكرا اوكي وخلص تخلص هون القصة، مستحيل. الشخص التاني بيقول لا انا بدي ادفع، وانا بقول لا انا اللي بدي ادفع. فبنتخانق، يعني بنتخانق شي 5 دقايق على الفاتورة، وعادي يعني مش وانا عن جد، وانا دايما بعمل هيك انا ورفيقتي، وهذا الشي حلو. بس انه نحن شو بنعمل مثلا، قليل ما ندفع الفاتورة النص بالنص، يعني كل واحد يدفع عن حاله. انه مش دايما، لما نكون بس شخصين، يعني اكيد اذا كنت ظاهرة بس انا وشخص واحد، فليه؟ لانه يعني كتير بنحب نحن نعزم الشخص التاني. فانا شو بعمل انا ورفيقتي دايما، مثلا انا بقول لها انه هالمره انا رح اعزمك، المره الجايه انت بتعزميني. فعن جد حلوه هيدا الشغله، انه بالنهايه نفس الشي، يعني ما حدا رح يدفع عن التاني، واتنيناتنا رح ندفع قد بعض. بس حلو هيدا الشغله، يعني كل شخص بحس بشي حلو، انه انا اليوم رفيقتي عزمتني على فنجان قهوة وما دفعت شي، وظهرت وانبسطت، يعني اكيد شي حلو. لما نظهر وما ندفع شي اكيد شي حلو. فايه عن جد حلو هيدي الشغلة نحنا فينا. واخر شي رح خبركن اياه اليوم هو انه هو شي منه كتير حلو صراحة. هون الناس كتير بحبوا يعطوا رأيهم بكل شي، وكتير بيتدخلوا اوكي بأمور خاصة، يعني باشياء خاصة، بمواضيع خاصة، اوكي. مش بس هيك، كتير بيعطوا رأيهم بالشخص التاني، مثلا بشكله، بجسمه، بوزنه، اوكي. ف انا بعرف انه هيدا الشي كتير مختلف عن بلاد مثل امريكا. يمكن هن بيعتبروا انه ابدا مش منيحة اذا اي شخص
بيحكي أو بيعلق يعني على وزن الشخص التاني. يعني إذا أنا شفت رفيقتي حتى لو نحنا كنا رفقة، مش حلوة إذا أنا بقلها إنه أنت نسحانة، يعني أنت وزنك زايد. يعني آخر مرة شفتك كنت أضعف، كنت ضعيفة، وهلأ أنت نسحانة. مش حلو. يمكن ببلاد تانية بيعتبروا هيدا الشي مش حلو. أو إذا أنا بقول لرفيقتي إنه لا لا أنت وزنك أبدا وزنك زايد، أو هلأ أنت لازم تضعفي، لازم تضعفي، وزنك هيك مش حلو مش منيح. فهيدا الشي مش مقبول، بعرف بثقافات معينة، بس نحنا هون كتير ناس بحبوا يعلقوا على هيدا الموضوع. إذا أنا نصحت شوي دغري بعرف أكيد إنه في ناس رح تقلي أنت نصحانة. ليش؟ لا جسمك كان أحلى قبل، هلأ لازم تضعفي، هيك مش حلو. بدون ما حدا يسألن، يعني هن بيعطوا رأيهم وبيعطوا نصيحتهم كمان. اوكي. وانا عرفت هيدا الشي كمان، كان عندي تلميذة من امريكا وبعدها بتتعلم معي عربي، بتدرس معي، ولما اجت على لبنان اجت لعندي زيارة. فانا انا يعني بدون ما احس اعطيتها انا كمان هيدا التعليق، بس انا ما كان قصدي شي مش منيح. بعرف انه موضوع الوزن شوي حساس عند البنات، وعندي انا كمان بعتقد عند كل البنات، بس انا يعني ما كان شي مش منيح او شي سلبي. هي كتير ضعيفة كتير. فانا بدون ما احس يعني قلت لها يي شو ضعيفة. لانه كانت اول مرة بشوفها يعني بالحقيقة، وانا دايما بتتعلم معي على البلاتفورم اونلاين. اول مرة بحياتي بشوفها، بس هي كانت عم تدرس معي يمكن صار لها شي سنة. فلما شفتها اول مرة عن حقيقة تفاجأت شوي، وقلت لها يي شو ضعيفة. بس هي بتعرف يعني، او عرفت انه انا ما قصدي شي مش منيح او ما قصدي شي سلبي. وقالت لي انه بامريكا انه مستحيل، عادة قليل ما الناس يعطوا تعليقات عن الجسم، وقليل ما الناس يعني يحكوا عن هذا الموضوع. اوكي. ايه هيدي هي الفكرة. هلا انا بقول لحدا، بقول كتير اذا شفت شخص ضعفان يعني وزنه صار اقل من قبل، هيدا لانه شي حلو، بقول انه ضعفانة كتير، برافو، شو عم تعملي هلا احلى من قبل. انه بقول شي حلو، انا بقول شي ايجابي، يعني بعطي مثل كومبليمون. بس اذا شخص نصحان يعني وزنه زايد، ما بقول نصحان، لانه بعرف انه الشخص التاني بيكون عارف انه هو نصحان، مش بحاجة لحدا يجي يقله انت نصحان. لا هيدا الشيء اكيد رح يزعجه ورح يضايقه زيادة. اوكي. فما بقول يعني، عادة انا بقول الاشياء الحلوة، ما عندي مشكلة اقول شيء حلو حتى لو انه بيتعلق بهيدا الموضوع، بموضوع الوزن. ما بعرف. نحنا هيك. وهيدا كان كل شي. بتمنى يكون عجبكم الفيديو، وبتمنى تكونوا حبيتوه. اذا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا الفيديو كل البودكاست، فيكم تروحوا على باتريون تشتركوا. وانا بدي اقول ميرسي لكل الاشخاص يلي عم يدعمونا على باتريون وعلى يوتيوب. ميرسي كتير لألكم، وانا كتير بقدر هيدا الدعم. وان شاء الله بشوفكم بفيديو جديد. مع السلامة.